بحر يضرب وأمواج تتحرك لتقصف الشواطئ. يا أيها الناس اتقوا ربكم، إن زلزلة الساعة شيء عظيم، إنه يذكر بأمر الآخرة. يوم ترونها تذهل كل مرضعة عما أرضعت. ستكون هذه أكبر كارثة طبيعية في التاريخ. إن مشكلة كوارث كبيرة كهذه هي أننا لم نجربها من قبل، ولن نصدق أنها ستحدث لنا ونتجاهلها ببساطة. لكن أمثال هذه الكوارث قد حدثت خلال التاريخ الجيولوجي، ولن تتوقف عن الحدوث بسبب وجود